عليكم ومرحبا بيا عندكم في la nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube. J'espère que vous allez bien et que vous passez un bon moment. اليوم رجعت لكم une nouvelle vidéo. Il y a pas longtemps posté لكم une vidéo ديال l'achat et d'anniversaire. هذيك la vidéo كانت normalement صورتها في la fin du mois d'octobre. Non, début du mois de novembre pour les achats d'octobre et novembre puisque ما بوستيتهاش لان كانوا فيها مشاكل. خسر ليا البروغرام دو مونتاج اكسيتيرا وقررت ندير اون نوفيل فيديو باش نبقى مولفه شنو هي نفيلمي اي دو بارلي devant la caméra pour un peu prendre l'habitude. J'espère ان هذيك لا فيديو تكون عجبتك. Alors, ماشي بحال la dernière vidéo, c'est approximativement la même chose. Les achats que j'ai effectués au mois de décembre, janvier, اللي شريتي وكاينين دي كادو دو نويل اللي وصلوني من mon fiancé ou la famille de mon fiancé. Oui, c'est vrai, انا ما كنحتفلش بنويل ولكن je respecte les cultures de ma belle famille et leurs croyances. هذاك الشيء كيرجع ليهم. انا le plus important pour moi c'est mes croyances et celle de mon fiancé. Le reste كل واحد كيشوف la vie كيف ما بغا. المهم sans trop tarder غادي نبدا لكم في les achats. Alors, اول حاجه غنبدا بها هما un peu les on va dire les gadgets ديال المكياج comme d'habitude parce que ما يمكنش يدوز شي شهر وما نشري شي حاجه من المكياج. المهم هادشي خديتو entre début décembre حتى لجانفي. اوكي دونك اول حاجه غادي نبدا بها هو هاد الايلاينر ديال مايبيلين اللي كلشي كيعرفو. هاد الايلاينر ماشي اول مره غادي نشريه، هو دايوغ اللي دايره به الايلاينر دابا. سي جي افو كونسيي ان ايلاينر هكا تري اوباك وكحل بزاف غنصحكم بهذا. Deuxième achat هو هاد لو فون دو تان ديال فيتمي. alors pour vous dire غادي نوريكم quelques articles وكاينين اللي شريت من السيت ديال جوميا وصراحه والله عرفت بان يقدر يكونوا دي كاليتي ويقدر يكونوا دي كونترفاسون وانا صراحه ما عرفتش لا ديفيرونس entre la contre جوميا كيديروا il y a un peu tout le monde qui vend dessus. انا عاد بديت كنفهم لو كونسيبت ديالهم. المهم خديت هاد لو فون دو تان ديال فيتمي. Bon, c'est un mat où on dit la peau, on va dire mixte, mais grasse quand même. ولكن ما وافقنيش هذا وما عجبنيش. كيبان بزاف sur la peau, certes ما كيبانش في la caméra parce que la caméra elle perfectionne un peu les choses, mais sinon انا ما عجبنيش و c'est pas du tout ma teinte بيضة عليا بزاف. يعني انا par exemple ديما كنخلطها مع هاد لو فون دو تان اللي هو il est trop foncé ما كيبانش في لا كاميرا. ما عقلتش واش وريتو لكم في لا ديرنيير فيديو. مي سينون لو برايمر ديال ايسانس زوين صراحه. ils sont très bons ريحتو زوينه بزاف. نقول لكم كيسد لي بار. وي انا كنصح به فريمون مي ديريه غير في لوندروا بحال هكا اللي كيكونوا فيه لي بار. مي سينون il est très bien. خديت اوسي من لو سيت ديال جوميا هاد لو لونتي سيرن اللي سمعت عليه بوندون دي زاني. نورمالمون سي ديال مايبيلين حتى هو سمعت عليه بوندون دي زاني وشاك فوا كنت كنقول ما غاديش نشريه وشريته. الوغ حتى هو عجبني ولكن كيبقى عندي لو دوت اسكو سي لو فري ولا لا كونترفاسون. نيش لو برودوي زعما محتاج هذيك الضجه اللي كنسمعوا عليه باسكو انا هذا كنسمع بان الي توب وانا ما جانيش توب. ما نقدرش ننصح به ولا نقول لكم ما زوينش لان ما اول مره غنشريه وشريته من السود ديال جوميا وما عرفتش سي سي لو فري او با. دونك اللي نقدر نقول لكم عليه حتى نجرب نشريه من مايبيلين وديك الساعه عاد غنقول لكم واش سي لو ميم ولا يا اون ديفيرونس. الوغ في لا بيريود ديال ليتي كنت درت واحد لا كوموند في علي اكسبريس اللي كانت بلوكات بوندون ا لون مومون ويلاه وصلني ان كونسيلر ولكن هو كما كيبان لكم خضر. il est fait normalement pour neutraliser la couleur des rougeurs. يعني فاش كيكون فيك شي حبوبه حمراء كديري ليها هادي فاش كديري عليها فون دو تان ما كتبانش حمراء. بريف درتو سور هاد لي بوطون مي كيبانوا لكم هنايا كمان باقيين كيبانوش حمرين مي كيبانوا كوميم لان الفون دو تان il est
pas vraiment top à mon avis داكشي علاش دونك حتى نجربوا مع ان اوتر فون دو تان ونقول لكم الراي عليه. الوغ غادي نوريكم هاد لو برودوي هذا اللي هو سميتو Glow Drops. Alors, c'est pas un achat d'il le mois dernier ou la d'il le mois, c'est un achat que j'ai effectué avant le confinement pour vous dire. واحد البنت كانت خدامه معايا في لو بوست اللي كنت فيه وكانت كتجيب لو كاتالوج ديال افون خديت من عندها هذا اي فيو كو ما كانش عندي لوكازيون انني نستعملو من ورا الكونفينمون ني ريان دو تو حتى جا الصيف والبحر اكسيتيرا عاده خدمت به مي سون سول بروبليم كينشف في ساع اي سا سي chiant. Alors, dernier produit de tout ce qui est maquillage هو هاد le rouge à lèvres اللي حتى هو ديال Maybelline نيويورك اللي هو سميتو سوبر مات سوبر ستاي مات. هادو سي دي rouges à lèvres qui sont connus et franchement Anna je ne peux que vous les recommander. Et aussi ما نساوش هاد les deux trucs اللي خديت حتى هما من جوميا. Je sais pas si c'est utile ou là صراحة مهم أنا دابا j'ai dépassé les vingtaines donc كنحاول نجرب هاد الأتاويش. Donc c'est quoi le concept ديال هادو normalement une fois ta peau نقية hydratée كلشي tu viens كدير ta crème hydratante à la base c'est الزيوت كديري الزيت وكتبقاي كتحطيها هنا وكتابسوربي لا بو ديالك كديري بحال الفونتوز وكتبقاي كديري هكا لابو ديالك باش انكي وكتبقاي ديري بحال مع هاد لي موفمون هكا وانتي كتطلعي وانتي كتضغطي وكتجري كيدغيني لابو وكيحيد لي غيد ماشان. وهادي سي بور لي زوندروا لي بلو بوتي صراحه هادي ما كتلصقش اصلا ما كتبغيش تلصق المهم كتشد مي elle fait pas grand chose. هادي ça va mais bon je sais pas si je peux vous la conseiller ou pas mais bref. Alors un dernier article اللي خديت من عندها هذا من افون خديت عندها هاد لو بارابلوي et est-ce qu'il n'est pas magnifique حتى هو خديتو افون لو كونفينمون. المهم حيت سي دي تروك اللي ما كيتعاودوش ديما في لي كاتالوج. علاش قلتها لكم باسكو فريمون لو كاتالوج ديال افون اللي شي حاجه نسيناها مع هاد لي مارك اللي ولينا كنسمعوا مي سي فريمون دي بون برودوي. انايا هاد تروك جو تروف كو سي دي بيل غادجيت سي ترو مينيون. ليبستيك اند سباركلز زوين المهم انا غنوريها لكم. Alors انا اللي عجبني بزاف هو لو كونسيبت ديال هاد البارابلوي déjà qu'il est trop mignon ça fait trop féminin on est bien d'accord. Maintenant هو de base هاد les bouches ils sont blanches و une fois كتسب عليهم الشتا كيوليو روج بحال ما هكا اللي كيبانوا لكم روج حيتاش باقيين فازقين فيك لو بارابلوي بقى كنتصب هاد الشتا ومسحتو وجمعتو عاوده مكتوبه فيه عاوتاني ليبستيك اند سباركل. ودابا غادي المهم انا غير كنبيوشي اللي حدايا عاد غنمشي ديبلاص عليه باش نجيب هادو. انا اللي خديتو لمون فيونسي بور فو دير فيك هو يلفم بزاف خديت ليه هاد لاباري ان اباري سي اون سيجاريت الكترونيك. انا المهم هي كتبان لكم هنايا غادي نخلي لكم هنايا شي تصويره ديالها كيفاش دايره غادي نوريكم بون ما نقدرش نهضر لكم عليها اونيتمون باسكو ما كنفهمش في هادشي. كاينه هنا لا سيجاريت الكترونيك وهنايا غادي نوريكم هذا هو لومبول اللي كيستعملوا اللي كيكون لاصق في لاباري هو اللي كيكون هنا شفتوا غادي نوريكم هو اللي كيكون هنا في لاباري باش كتقدري تعمريها وتستعمليها. دايوغ راه عامره بلو برودوي ديالها كيفاش دايره. وبالنسبه لي زيدي كادو انا قلت لكم انا لو بوت ديالي ماشي باش نقول لكم سيرو كميو مي سي بلوس اون ايدي كادو. مو كادو سيتي فريمون تري بيان ريفليشي حيتاش سي بلوس ايكونوميك وبزاف الناس نصحونا. الو ما عرفتش الا عندكم دي زيدي اسكو سي بيان او با بيان بور لا سانتي نيزيتي با باش تقولوها لي اون كومونتير سيل فو بلي. سينو انا رديتو هو اللي اختار باش يعرف داكشي ديال لي دوز وداكشي انا ما غاديش نفهم فيه. المهم فوالا المهم صبروا عليا راني كرمت بالبرد راني غير صابره غادي تسالي هذا الفيديو باش نتخشى تحت المنطقه. دونك خديت هاد لو بول هذا بغيت ترو بو انا جو لادور هو الي غري وفيهم هاد لي بوتي
بعرف شنو سي دي بتيت بول اللي كاش لا طاي. المهم انا جو لادوغ حيتاش كيجيني سخيخن، تقدري تلبسيه في البرد وفي الربيع، مي سينو ضروري تلبسي شي حاجه تحت منه. هذه غادي نوريها لكم حيتاش جو تروف كو سي اون بون افير. بغيف ديكاتلون ولقيت فيها دي شوسيت. المهم هذه سي با غلامور، جي توجور اشتي انايا لي شوسيت في السوق وصراحه ديما كيتقطعوا بوغ لا كاليتي ديال 10 دراهم. ايسي 30 درهم فيهم 3 و franchement ils sont de très bonne qualité. Alors je pense que c'est à 30 ou 35 dirhams باش ما نكذبش عليكم، mais en fait ils sont de très bonne qualité, vraiment غلاد مي زوينين. غادي نوريكم لي كادو de mon fiancé ديال نويل. Le premier هو هاد لو بول trop basique. Alors هادو c'est des basiques، انا عندي ديجا في d'autres couleurs، خداها ليا في لو نوار وفي هاد لا كولور، سوف كو لا ديفيرونس سي كو هذا عنده كول رون وهذا كول في. فوالا صراحه سي با لا كولور اللي كنت غادي نشريها مني لراسي، مي بون. الوغ هاد لا فيست هادي كي اون فو كوير كوم سا كميمات طويله شويه. انا على باز كنت باغيه صغيره مي سي با غراف. حتى هذه زوينه، عندها هنايا بحال سورت دو فو فورور كيتحيد سي فو فولي، كيتلصق من هنايا بالصدف كيتحيد. انا غنوريها لكم ابي سا. فوالا صراحه زوينه اي لا كاليتي الي توب. شفتوا الفورير ديالها المهم اللي بغات تسدها بريف سي je la trouve trop belle avec une très bonne qualité. هنا كتقدري تغوسيريها بحال ما هكا. هي كانت غتجي واعره مع دي بوتين اون فو كوير. Alors le prochain cadeau c'est de la part de ma belle famille. جابوا لي هاد لو بول en maille. It's my favorite. زوين كم سا. المهم هو صراحه ما غيشد، بون غيشد على البرد مي الي ترونسبارون، ضروري تلبسي تحت منه شي حاجه. حتى هو من LC Waikiki. Alors انا كيف ما قلت في لا فيديو بريسيدونت j'adore les produits LC Waikiki ou de facto ولكن je trouve quand même que les pulls ديالهم كيتحبوا. bon on peut toujours نحيدوهم ولا نقطعوهم ولا نديروا لهم زازوار et tout دوك les astuces اللي كنديروا toujours, mais c'est dommage quand même parce que ils sont pas donnés. mais واخا c'est des pulls qui coûtent pas cher mais ça coûte quand même de l'argent. donc هذا صراحه il coûte cher pour vous dire لان وي شفتو فين مشيت نشري دي بول تلاقي لي با سونسي كاع يتحبب. Alors, le prochain article, c'est des baskets. المهم سبرديلة toutes classiques بيضين اللي خديتهم من عند LC Waikiki. المهم حيتاش حلو حدانا واحد لو سونتر كوميرسيال عافاكم، وهداك السونتر كوميرسيال وليتو دايره بحال كوزينه عندي، وليت غاليه جايه لي غدا جايه لي. Je trouve qu'elles sont basiques, elles sont on va dire confortable, mais c'est pas les meilleurs pour les pieds hein, pour vous dire, mais c'est vraiment ça fait habiller نقيين زوينين باش الانسان يبدل وصافي. هادو وقيله ما عقلتش وقيله سي شي 149. alors si jamais تصورت بهم وانا لابسه. alors les prochaines baskets اللي هي هكا بون جاتني بحال السبرديله ديال نايك، الوغ كو هادي سي اون ستراديفاروس. هنايا فيها بحال دا اون بلو سيل وهنايا faux cuir en rose. sinon elle est trop belle. les lacets فيهم deux couleurs. bref زوينه ça fait habiller. هذه بصراحه عقلت على لو بري ديالها 299 درهم يعني 300 درهم. المهم كنتمنى على الفيديو تكون عجباتكم وتخليوا لي فو كومونتير اي فو لايك وتنكوراجيوني انكور بلوس. وما تنساوش غنخلي لكم هنا لو انستغرام ديالي، ما تنساوش تابوناو فيه اي ما تنساوش تابوناو في لاشين. ونقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله اي بيس.